ابني عنده 5 سنين، كل ما يتعصب على حاجات تافهه يبدأ يضرب دماغه في الحيطة جامد قدامي، لحد ما انا انزل عليه الضرب بحس ان هو خلاص روحه بتطلع من كتر التعب والفرهدة بينام مكانه. فانا محتاجة بقى طريقة علشان الواد يبطل ضرب في نفسه وتخبيط دماغه في الحيطة. انا رنا محتاجة منك انت طريقة تقوليلي بتعمليها ازاي، اللي هو تلاقي ابنك تعبان ومتعصب وحالته النفسية وحشة وبيضرب نفسه فتكملي عليه ضرب لحد لما يتعب وينام. وعايزة بقى طريقة علشان برضو ما يعرفش يعمل اللي هو بيعمله ده. خلينا نتفق على حاجة مهمة قوي، مادام الطفل نورمال وطبيعي الحمد لله ما عندوش اي اعاقات ذهنية او كهرباء زيادة على المخ او توحد او تخلف عقلي او الكلام ده، فهو بيحس بالألم، هو حاسس ان الضرب اللي هو بيضربه لنفسه ده بوجعه في راسه. هو ممكن هيبطل الضرب ده الاول ما يتوجع هيبطله، بس اصلا احنا مش بندور في الحته دي، احنا عايزين نعرف ايه اللي وصل الطفل انه يفضل يضرب دماغه في الحيطه. هل انت سالت نفسك السؤال ده ولا انت عايزاه يبطل ضرب في راسه وخلاص؟ ساعات كتير الاطفال بيضطروا ان هم يأذوا نفسهم ويضربوا نفسهم ويخبطوا دماغهم في الحيطه كنوع من انواع العند او التمرد عليكي في حاجات انت بتقولي له عليها فهو مش عايز يعملها، فبيبدا يضغط عليكي. لما بيضرب نفسه بيشوف رد فعلك ايه. طبعا كلنا كأمهات ممكن نخاف ونجري عليه، خلاص يا حبيبي هعمل لك اللي انت عايزه، هجيب لك الموبايل، هقعدك على التلفزيون، هدي لك البونبوني، هعمل لك اي حاجه، وتبداي تغلبيش على الموقف وتطلعيه من الموقف ده. بس ده غلط. اول حاجه احنا لازم نعرف هو بيضرب دماغه في الحيطه ليه. هل ضرب دماغه في الحيطه ده متكرر على طول بيحصل في اوقات معينه بعد مواقف معينه، ولا لما بيطلب منك طلب بس عشان يضغط عليكي؟ اتكلمنا معاه، مش اللي هو بيزهق بقى بطل خبط دماغ واقعد ازعق ولا اخبطه، لا احنا عايزين نهدي حده الضرب ده. فبناخده في حضننا كده بالراحه وبنمسك دماغه وبنمسك ايده وناخده في حضننا، وهي انت ايه في ايه، عايز ايه، طيب فهمني، انا عايزه اسمعك، انا سامعاك، قول لي انت زعلان ايه، مش عارف يتكلم او بيعيط متشحتف، اديله اختيارات. عايز البونبوني، عايز الكراسه، طب عايز تتفرج على التلفزيون، طب عايز تنام، اديله اختيارات. بدأي ان انت طمنيه، والتطمين ده مش ان انت تعملي له الحاجه اللي هو عايزها، لا، لان كتير اولادنا بيكونوا بيضغطوا علينا زي ما قلت لكم في اول الفيديو، والحاجه اللي هم عايزينها مش هي دي صح. فطمنيه لحد لما يهدى شويه، وابداي اديله اختيارات لو مش هتعملي له الحاجه او مش هينفع تعملي له الحاجه اللي هو بيضرب دماغه عشانها. فهم وعرف وطمنتيه وحضنتيه، ابدأي سيبيه مساحه كده او مسافه، اطلعي بره مثلا الاوضه وتعالي تاني شوفي هيبدا يعمل كده ولا بيعمل كده قدامك، بس يمكن بيعمل كده قدامك بس في الحل ان انت تطلعي بره علشان ما يفضلش يخبط دماغه، الى ان تنفذي كل الطرق معاه. ولو لقيتيه برده بيفضل يضرب دماغه، شوفي برده الحد اللي بيضرب دماغه فيه. يعني ما هو ممكن عيل يفضل يضرب دماغه في الحيطه لغايه لما دماغه تتفتح نصين وبعد الشر يجرى له حاجه. لو لقيتيه بيعمل كده بطريقه هستيريه ومش طبيعيه ومش حاسه ان هو الموضوع ده هو حاسس بالالم، لا احنا نكشف هنا بقى، ما نكشف مخ واعصاب، او تشوفي الاعراض اللي بتجيله ايه وتبداي تكشفي عليه. لقيتي ان هو خلاص الحمد لله لحد مثلا لما دماغه وجعته ونام او قعد، نبدا بقى نتكلم معاه بعد ما يفوق او بعد ما يخلص نوبه الغضب اللي هو فيه ده، واحنا بعد ما نكون ساعدناه ونتاكد ان هو ما بيضغطش علينا علشان نعرف نساعده صح. لان احنا طول ما احنا بنتعامل مع اولادنا هنكتشف سلوكيات كتير واساليب كتير عشان يضغطوا علينا بيها، وكمان هتكتشفي حاجات من شخصيته ويمكن تقدري تساعديه ان هو يغيرها باذن الله.